منزل فاخر قلب مدينة الصخيرات، فقط 5 دقائق على البحر وعلى l'autoroute وبثمن جد خيالي. تابعوا معايا التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الآن كنتواجدوا بمدينة الصخيرات، منزل فاخر للبيع بمواصفات عالمية، finition haut de gamme. كما كتشوفوا معنا هذا هو المنزل من الخارج، طالع بالكريفي، ما كاينش حس الرطوبة. السيد اللي بناها مقاول، خدمها على يدو، راني هو اللي ساكن فيها دابا. كما كتشوفوا معنا هذا هو الحي، حي راقي ساكنين فيه غير الاطباء الاساتذة. ممكن الناس اللي عجبهم يقدروا يجيو يسولوا ويشوفوا كلشي بعينيهم. voilà هذه هي الدخلة ديال الدار، هادو هما الدروج. هنا كاين واحد الجليسه صغيرة، هنا un petit salon، التلفازه، الدروج طالعين بالرخام حتى للسطح، ما كاينش حس la musique نهائيا. الدار مصايبه بواحد الطريقة عصرية، وهما ليها يعني لا يقدروا يبيعوها بالفراش او لا بلا فراش. ان شاء الله في الاخر ديال la vidéo غادي نعطيو الثمن ديال الدار بلا فراش. ديك الساعة اللي غادي يبغي الفراش ولا شي حاجة راه غادي يتواصل معاها. voilà كما كتشوفوا القبص مخدوم مزيان، تحت كاينين les spots، هنا الكليسه، هنا الكليسه. voilà كما كتشوفوا هنا كاين un petit séjour، هنا اللي بغى يجلس ولا شي حاجة. voilà شوفوا الدروج، شوفوا الحديد كيفاش مخدوم. الدار تبنات في 2014. voilà هنايا كاين واحد الكراج لداخل، ما قدرناش نشوفو لان فيه شوية ديال الروينه، ماشي مشكل. هنايا لافابو، هنا كاين douche و toilette. هاهي كما كتشوفوا معنا الزليج مخدوم مزيان، بيبان تا همايا مخدومين بواحد الطريقة يا سلام. هنا على اليمين ديالنا كاين هذا باب ديال الكراج، هنا على اليمين كاين المطبخ. حنا غادي ندخلو دابا للمطبخ نشوفوه. voilà ها هو المطبخ، مطبخ كبير تبارك الله، صايب بلاكارات. كما كتشوفوا معنا هنا كاين la cour. voilà نعاودو نشوفو عاوتاني المطبخ من جهة واحدة اخرى. هنا كنحاولوا نبينوا لكم جميع الزوايا باش تحاولوا تاخذوا واحد الفكرة على الدار. حنا ما بغيناش نلعبوا على les détails باش ما يكونش الملل. المهم كتحاول من ديك الساعة اللي عجباتو بغى يشوفها غيتصل بينا على الارقام اللي غادي تظهر عندكم على الشاشة، ومرحبا. voilà هنا كما كتشوفوا هذا la cour، كاينين جوج installations ديال الشوفاج، كاينه وحده هنايا ديال الدار لتحت، وكاينه l'installation ديال السطح اللي كتهبط للوسطو. هذه الدار R+2، فيها 90 متر. voilà هنا دابا كما كتشوفوا هنا باقيين حنا في la cuisine. هاهي حنا غاديين دابا هنا نعاودو نديرو واحد ال répétition. voilà حنا غادي نطلعو دابا في الدروج. voilà حنا كما كتشوفوا معايا دابا حنا طالعين في الدروج. الدروج كما قلنا طالعين بالرخام حتى للفوق. الدار طالعه بواحد la finition زوينة، مهويه النهار كامل، بخصوص فصل الصيف كتكون فيها واحد البرودة زوينة يا سلام. هنا كاين واحد chambre à coucher لكن ما مفرشاش 100%. voilà بالبلاكارات ديالها، البلاصة ديال la télévision كما كتشوفوا معنا هنايا. voilà هنا على اليمين كاينه toilette و lavabo. كتشوفوا الارضية كلشي مخدوم مزيان، الدار عمرها تصبغات ولا شي حاجة، يعني راه من نهار تبنات وتصبغات وتفينات، يعني عمرها ما تعاودات الصباغه على ود الرطوبة ولا شي حاجة، داكشي ما كاينش نهائيا. هادي واحد chambre à coucher وحده اخرى فيها البلاكارات، فيها داك l'arrière-plan، الشراجم تيتحلوا بالضو bien sûr. voilà ها هي اطلالة. الدار عندها تقريبا 5 ديال الدقائق للبحر، و l'autoroute راه حدا البحر تقريبا. l'autoroute كاينين، يعني الا كنتي مثلا باغي تشد l'autoroute لكازا راه كدور على اليمين، كنتي باغي تجي l'autoroute للرباط راه كدور على اليسار. مثلا الرباط تقدر تجي لها على اليمين، يعني من الاحسن لك غادي تجي الرباط كتشد l'autoroute على اليمين وكتكون احسن ما غادي في واحد الطريق وطنية حتى كتوصل. هنا. بيت النعاس ديال الوالدين، فيه douche و toilette intégrée. هانتوما كيف ما كتشوفوا معنا هنايا، voilà، ها هو الدوش، لا غالب عليه اللون الاحمر في الزليج وفي كل شيء. دار مخدومه، finition زوينه، اللي غادي يسكن غادي ما كاينش شي حاجة سميتها الاصلاحات. voilà، دابا غادي نمشيو deuxième étage. هذا ال premier. voilà، كما كتشوفوا معنا الدروج مخدومين على حقهم وطريقهم. voilà، انا كنحاول ندور التليفون غير باش تشوفوا الحديد. هنا عاوتاني كاينه chambre à coucher وحده اخرى ما مفرشاش، ولكن المهم هانتوما كتشوفوا كلشي على عينيكم. voilà البلاكارات، يعني تقريبا هادي راه فوتوكوبي ديال ديك ال chambre اللي تحت منها، راه فوتوكوبي لا في البصاله لا في العبار لا في كلشي. هنا على اليمين كاين واحد لافابو مصايبين هذوك الروبينيات مصايبين بالنحاس كما كتشوفوا. voilà، هنا دوش، هذا هو le troisième douche اللي كاين، يعني ال quatrième toilette. يعني الدار فيها ثلاثة ديال الدوشات وربعة ديال الطواليطات. هنا صالون مخدوم تا هو على حقو طريقو، وديك الخيوطه اللي خارجين l'installation ديال la clim، و l'installation ديال la clim راه دايزه في الدار كاملة، دايزه في الصالون التحتاني وفي بيت النعاس وهنايا. يعني اللي مثلا باغي يسكن يقدر يزيد ديك الساعة يدخل la clim، يقدر يدير اللي بغا. هما الناس اللي ساكنين فيها ما بغاوش يخدموا فيها la clim، لانها déjà هي climatisée. يعني في الوقيته ديال البرد راه كتكون سخونة، وفي الصيف راه كتكون باردة تبارك الله. voilà، هذا صالون كما كتشوفوا، شوفوا ال finition ديال الخشب. voilà، دابا غادي نطلعوا للسطح وشوفوا السطح حتى هو كي داير. voilà، كما قلت لكم راه الدار طالعه بالرخام، حتى الدروج حتى بالرخام حتى الفوق. على اليسار كاينه l'installation ديال la machine à laver. هنا واحد الكليسه وتقدر تغطيوها من الفوق، راه كاينين دوك الخيوطه ودوك l'installation ديال تصيبوا شي bâche ولا شي حاجة. هنا كليسه بالنسبة للناس اللي بغاو يعيدوا وداكشي. الدار فيها جوج ديال les installations ديال دوك اللي كيعلقوا فيها الحواله. voilà، هنايا السطح راه مخدوم مزيان ما كيدخلش الماء. هنا نشوفوا الاطلاله. voilà، ها هو السطح كما كتشوفوه كامل، كاين l'installation ديال البارابولات دايزه للبيوتا كاملين. voilà، ها هو الحي كما كتشوفوا، حي نقي ساكنين فيه غير الناس النقيين، ساكنين فيه des gendarmes، ساكنين فيه اطباء، اساتذة، وحداه كلشي قريب الجامع، كلشي قريب كاين في هاد الناحية، الحانوت اي حاجة. وكيف ما شفتوا معنا الاخوان المنزل راه شفتوا كلشي على عينيكم. اللي بغى يجي شي نهار يشوفو مرحبا به، الناس اللي مهتمين مرحبا. بالنسبة للثمن، فالثمن وهو 170 مليون. الثمن تيبقى غير قابل للتفاوض، اخر ثمن. بالنسبة للفراش وداكشي اللي بغاة بالفراش ديالها راه كيتفاهم ديك الساعة مع صاحب المنزل. والمنزل راه قراب ليه بزاف ديال المرافق، كما قلنا كاين المسجد، كاينين الحوانات، كاين كلشي قريب هنايا، حتى la centre-ville حتى هي قريبه. ان شاء الله اللي غياخذ راه غتدخل عليه بالصحة والسلام باذن الله.